أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي هدانا إلى الملة الحنيفية وأنهلنا من حمي قوله تعالى: ولقد كرمنا بني آدم كأسات سنية. وعلنا من أقدح خصوص قوله تعالى: كنتم خير أمة أخرجت للناس سائغة هنية. وشرفنا بحبيبه المصطفى من الجبلة البشرية محمد المبعوث بالدين الحق المؤيد بالآيات الباهرات العلية. فسبحان من شيد أركان دينه بالنبي وأصحابه الذين وصفهم بقوله تعالى: محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماكم في وجوههم من أثر السجود ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. وفضل منهم الشهداء وفضل من أصحابه المجاهدين وذلك قوله تعالى: وفضل الله المجاهدين على القاعدين أجرا عظيما درجات منه ومغفرة ورحمة وكان الله غفورا رحيما. وفضل منهم الشهداء البذليين الذين بذلوا لله وللرسول نفوسهم الزكية وشرفهم وجعل في قراءة أسمائهم والتوسل بهم فوائد جلية. رضي الله عنهم ونفعنا بهم في الدارين ببركتهم العلية. وصلى الله على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله. صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية ألا للإله الحمد في كل لحظة على ما هدانا ملة خير ملتي وكرمنا فضلا علينا بأحسن
أحمد نبي الهدى ماهي رضا ورزيتي رسول دعا الكفار للحق فالأولى قفوا اهتدوا والفوز نالوا بجملة صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية ومن منعوا منه فأردوا وأهلكوا بأنواع تعذيب وأصناف نقمتي وأيده بالمعجزات وبالأولى هم شيدوا دين الإله بنصرتي وجادوا بأموال وباعوا نفوسهم لدين الهدى فيكم لموطن غزوتي صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية وشرف منكم أهل بدر إلهنا بأنواع آلاء وأعلى مزيتي وفي مدحهم جاء الكتاب وسنة كفاهم لهم نسول كتابي وسنتي وصلى على الهادي وآل وصحبه صلاة مع التسليم رب البرية حسبي ربي جل الله ما في قلبي غير الله نور محمد صلى الله لا إله إلا الله اللهم صل وسلم وبارك عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الله سبحانه وتعالى ولا تحسبن الذين قتلوا في سبيل الله أمواتا بل أحياء عند ربهم يرزقون فرحين بما آتاهم الله من فضله ويستبشرون بالذين لم يلحقوا بهم من خلفهم ألا خوف عليهم ولا هم يحزنون يستبشرون بنعمة من الله وفضل وأن الله لا يضيع أجر المؤمنين. قال علماء السير رحمهم الله إن شهداء بدر لم يقتل منهم إلا 14 والباقون مأجورون مثلهم فكانوا كلهم مصداق هذه الآية الشريفة بالأحاديث الواضحة والحجج القاطعة. وأما عددهم ف13 أو 14 أو 15 و300 أو 363 على أقوال. وأما مناقب فكثيرة ولنورد نبذة منها رجاء أن ينزل الله علينا من بركاتهم
وأن يصب علينا ينابيع نفحاتهم. فمنها ما روى بعضهم أنه خرج يريد الحج إلى بيت الله الحرام فكتب أسماء أهل بدر رضي الله عنه في قرطاس وجعله في سكفة الباب، فجاءت اللصوص إلى بيته ليأخذوا ما فيه. فلما صعدوا إلى السطح سمعوا حديثا وقع قاعة السلاح، فرجعوا وأتوا الليلة الثانية والثالثة فسمعوا مثل ذلك فتعجبوا وانقفوا حتى جاء الرجل من الحج، فجاء رئيس اللصوص وقال له: سألتك بالله أن تخبرني بما صنعت في بيتك من التحفظات. قال: ما صنعت في بيتي شيئا غير أني كتبت قوله تعالى: ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم، وكتبت أسماء أهل بدر رضي الله عنه، فهذا ما جعلت في داري. فقال اللص: كفاني ذلك، والحمد لله رب العالمين. رضي الله عن أهل البدر، رضي الله رضي الله رضي الله عن الشهداء، رضي الله رضي الله رضي الله عن أهل البدر، رضي الله رضي الله رضي الله عن الشهداء، رضي الله رضي الله رضي الله عن أهل البدر، رضي الله رضي الله رضي الله عن الشهداء، رضي الله رضي الله. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، رضاء ربي عن ساداتنا الكبرى من شهداء أرض بدر عدا رمل ثرى، هم جند فضل وإحسان ومكرمة، هم شيدوا ملة المختار من مضرى، شموس دين الهدى بدر ملتنا، يا حبذا القوم حقا ما لهم نظرا. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم، هم شجاع القلب في حرب ومعركة، فهود عطف على الكفار والأمراء، دانت لديهم رقاب الكفر واضطربت لصولات منهم الأبطال والبصراء، واسل حنين واسل بدرا واسل أحدا، أنواع تعذيبهم والعطف كيف جرى. مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير
بلاهم الجبال بلا تجري في همتي والسادة الكبرى أكرم بهم فتية تمت فضائلهم وعم آلاؤه للخلق دون ميرا فنسأل الله خالق الأنام بهم والسيد المصطفى أن يقضي الوطر مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم وأن ينجي من كل البلاء ومن الآفات في الدين والدنيا ومن سقرات ثم الصلاة على هذا النبي وآله والصحابة ما بدر السماء سرى مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وحكي عن زيد بن عقيل رحمه الله تعالى أنه قال انقطعت طريق بأرض الغرب في بعض السنين من سباء اللاري واللصوص فما يخطو أحد من هذه الطريق إلا هلك ولو كان في عدد كثير فبينما نحن جلوس في بعض الأيام إذ أقبل رجل منها ومعه تجارة عظيمة وليس معه أحد غير عبده وهو يحرق شفتيه كالذي يتلو بعض أسماء فتلقيناه وقلنا إن لهذا الرجل لشأنا عظيما ونظرنا خلفه فلم نر غير عبده فقال له والدي سبحان الله كيف سلمت بتجارة وأنت وحدك وهذه الطريق مقطوعة منذ سنين من اللصوص والسباء فقال دخلت هذه الطريق بجيش دخل به رسول الله صلى الله عليه وسلم ولقي به أعداءه ونصره الله به فقال له والدي أي جيش أدركت من الصحابة قال أدركت أهل بدر رضي الله عنهم وأدخلتهم معي في هذه الطريق المخوفة فما كنت أخاف لسا ولا سبعا فقال له والدي سألتك بالله أن تكشف لي عن قصتك فقال له اعلم رحمك الله إني كنت كبير قوم لصوص نقطع الطريق ولا تمر بنا قافلة إلا نهبناها ولا تجارة إلا أخذناها فبينما نحن جلوس في ليلة من الليالي إذ جاءت جواسيسنا وأخبرونا أن فلانا التاجر خرج بتجارة عظيمة وما معه إلا 15 رجلا فلما سمعنا ذلك حملنا عليهم فقتلنا من أصحابه 10 رجال ثم أقبل علينا التاجر فقال يا هؤلاء ما حاجتكم وما تريدون فقلنا نريد أن نأخذ هذه التجارة فأنجو بمن بقي من معك من أصحابك قال وكيف تقدرون علي ومعي أهل بدر فقلنا نحن لا نعرف أهل بدر فقال الله أكبر ثم أخذ يتلو في أسماء لا نعرفها
فأخذنا الرعب عند تلاوتها وانهزمنا، وخرجت علينا ريح شديدة وسمعنا دكدكة وقعقعة السلاح واستباك الرماح، وقائلا يقول استقبلوا أهل بدر بصبر جميل. فنظرت رجالا أي رجال كالعقبان على خيول تسبق الريح، فاحتاطوا بنا. فلما عاينت ذلك بادرت إلى صاحب التجارة فقلت أنا بالله وبك، فقال تب إلى الله عن هذه الفعال، فتبت على يديه وقد قتل من أصحابي بعدة من قتل من أصحابي. ثم إني لما أردت الانصراف عنه سألته أن يعلمني أسماء أهل بدر رضي الله عنهم، فعلمنيها. فمنذ عرفتها لم أحتج إلى حفارة أحد من الخلق لا في البر ولا في البحر، وبها جئت من هذه الطريق كما رأيتني. فكل من رآني من لص أو سبع حاد عن طريقي فلله الحمد. رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي، نفحات رب العرش حقا تكثر في موضع أسماء بدر تذكر، بركاتهم وعطاؤهم والسماحة تترابى منحتهم تضيء وتظهر، أسماؤكم كهف الورى وسلامة من كل داعية ومما يقدر. يا ربي صل على النبي محمد الله منجي الخلائق من جهنم في غدي، كم من خوارق عادة وعجائب من عند ذكره تجيء وتصدر، فلهم كمالات العلا وكرامة ومناقب تالله لا تحصر. يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي، يا ذاكري أسمائهم وثنائهم فزتم بخيرات ونعم تغزر، يا حاضرون توسلوا
وتشفعوا بعلائهم في كل شيء تظفروا يا رب يا رحمننا نتوسل بالمصطفى وبجاههم نستنصر يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي أوزع لي نشكر نعمة أنعمتها فضلا علينا أنت رب أكبر وابذل وازد علما ووفقنا على عمل ولا تشغل بغيرك تهجر يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي وادفع جميع مضرات وملمات وأنل جميع مقاصدي يستحضر صلى الإله على النبي وآله ما دار من ريح وبدر يظهر يا ربي صل على النبي محمد منجي الخلائق من جهنم في غدي اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله بسم الله الرحمن الرحيم قال الشيخ ابن الحجر العسقلاني رحمه الله إنه أسر ابن عم لي في بلاد المشركين فطلب الروم في فدائه مالا كثيرا فلم نطق إعطاءه فأرسلنا إليه أسماء أهل بدر رضي الله عنهم في قرطاس ولو صيناه بحفظها والتوسل بهم فأطلقه الله من غير فداء فلما قدم علينا سألناه عن ذلك قال لما وصلت إلي تلك الورقة التي فيها الأسماء فعلت فيها كما أوصيتني فاستشاموني فصاروا يتبايعونني وكان كل من اشتراني تصيبه مصيبة فنقصت في الثمن حتى باعوني ب7 دنانير فلما مضى على من اشتراني بذلك إلا 3 أيام حتى أصيب بأعظم مصيبة فأخذ يعذبني بأنواع العذاب ويقول لي أنت ساحر وأنا لا بعوك بل أتقرب بقتلك للصليب فما لبث إلا قليلا حتى ومحته دابته فهشمت وجهه ومات من حينه فأخذني ابنه يعذبني بأنواع العذاب
واشتهر خبري بين الناس، فقالوا له أخرج هذا الأسير من بلدتنا، فأبى إلا قتلي. فما مضى إلا 3 أيام حتى جاءهم خبر أن سفينة الملك قد ضاغت وكان فيها ابنه ومال كثير. فلما بلغ ذلك الخبر إلى الروم أتوا الملك وأخبروه بجميع ما كان من شأني، وقالوا له متى مكث هذا المسلم في أرضنا هلكنا، ونحن لا نشك أنه من أولاد الأنبياء. فأرسل إلي الملك وأطلقني وأعطاني 100 دينار وجهزني إلى بلادي، فهذا سبب خلاصي من الأسر. خلصنا الله بهم من أسر الذنوب والخطايا. رضي الله عن أهل البدر يا رضي الله رضي الله الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدري يا مرادي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي نسيم التحية المولى العالي على أصحاب طه الأبطاح خصوصا أهل بدر من كرام خيار من ذوي الفضل الجليل هم الأبرار أعلام هداة نفوسهم فدوها للنبي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي فسبحان الإله وقد باراهم وأولاهم ذر المجد السبي حووا عزا وفضلا ذا كمال بصحبة خاتم الرسل الباهي غزوا لله غزوات وأعلوا ببدر كلمة الله العلي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي صراط شهداه أهل بر علاة أهل إكرام
شافي فكم فرج تجيء إذا تبصل بهم والفتح في حال سني بهم نرجو الإله لكشف ضر ونيل مطالب القلب الشجي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي صلاة الله دائمة تفوح على طه النبي الهاشمي وآل والصحابة ما تبسل بأهل البدر ذو خوف تلي مرادي يا مرادي يا مرادي مرادي أهل بدر يا مرادي صل وسلم وبارك عليه അസ്മാഉകൾ ചൊല്ലാണ് എല്ലാവരും കൂടെ ചൊല്ല ബദരീങ്ങളുടെ നാമങ്ങൾ ചൊല്ല കൂടെ തർദിയത്തും ചൊല്ല നമ്മുടെ ഉദ്ദേശങ്ങളൊക്കെ മനസ്സിൽ കരുതുക ആത്മാർത്ഥമായി ചൊല്ല അല്ലാഹു ഖബൂലാക്കുമാറാവട്ടെ നമ്മുടെ ദുനിയവിയും ഉഖറവിയുമായ എല്ലാ വിജയങ്ങൾക്കും ബദരീങ്ങളിലൂടെ അല്ലാഹു തൗഫീഖ് നൽകട്ടെ ബിസ്മില്ലാഹിർ റഹ്മാനിർ റഹീം وذكر الشيخ الدواني رحمه الله أنه سمع من مشائخ الحديث أن الدعاء مستجاب عند ذكر أسماء أهل بدر وقال مجرب وقال غيره إن كثيرا من الأولياء لم تحصل له الولاية إلا بقراءة أسمائهم والتوسل بهم فنسأل الله سبحانه وتعالى بنبينا وسيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وسيدنا أبي بكر رضي الله عنه وسيدنا عمر رضي الله عنه وسيدنا عثمان رضي الله عنه وسيدنا علي رضي الله عنه وسيدنا طلحة رضي الله عنه وسيدنا الزبير رضي الله عنه وسيدنا عبد الرحمن رضي الله عنه سيدنا سعد رضي الله عنه سيدنا سعيد رضي الله عنه وسيدنا أبي عبيدة رضي الله عنه وسيدنا الأخنس رضي الله عنه وسيدنا الأرقم رضي الله عنه وسيدنا أنس رضي الله عنه وسيدنا إياس رضي الله عنه وسيدنا أنيس رضي الله عنه وسيدنا إياس رضي الله عنه وسيدنا أنس رضي الله عنه وسيدنا أبي رضي الله عنه وسيدنا أسعد رضي الله عنه وسيدنا أوس رضي الله عنه وسيدنا أوس رضي الله عنه وسيدنا بلال رضي الله عنه وسيدنا بجير رضي الله عنه وسيدنا بحاق رضي الله عنه وسيدنا بسبسة رضي الله عنه وسيدنا البراء رضي الله عنه وسيدنا بشير رضي الله عنه وسيدنا بشر رضي الله عنه وسيدنا تميم رضي الله عنه وسيدنا تميم رضي الله عنه وسيدنا تميم رضي الله عنه وسيدنا ثقف رضي الله عنه وسيدنا ثعلبة رضي الله عنه وسيدنا ثابت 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 رضي الله عنه وسيدنا ثعلبة رضي الله عنه وسيدنا ثعلبة رضي الله عنه وسيدنا جبر رضي الله عنه وسيدنا جابر رضي الله عنه وسيدنا جبير رضي الله عنه وسيدنا جابر رضي الله عنه وسيدنا جبار رضي الله عنه وسيدنا حارثة رضي الله عنه وسيدنا حمزة رضي الله عنه وسيدنا حاطب رضي الله عنه وسيدنا حاطب رضي الله عنه
سيدنا الحسين رضي الله عنه سيدنا الحارث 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 رضي الله عنه وسيدنا الحارث رضي الله عنه سيدنا حارثة رضي الله عنه سيدنا الحارث رضي الله عنه سيدنا الحارث رضي الله عنه سيدنا الحارث رضي الله عنه سيدنا حريث رضي الله عنه سيدنا الحباب رضي الله عنه سيدنا حبيب رضي الله عنه سيدنا حرام رضي الله عنه وسيدنا حمزة رضي الله عنهم عليهم رضا والعطايا ورحمة ونعم وآلاء من الحق تسرع صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية وبسيدنا خالد رضي الله عنه وسيدنا خباب رضي الله عنه وسيدنا خباب رضي الله عنه وسيدنا خنيس رضي الله عنه وسيدنا خريب رضي الله عنه وسيدنا خولي رضي الله عنه وسيدنا خوات رضي الله عنه وسيدنا خداش رضي الله عنه وسيدنا خراش رضي الله عنه وسيدنا خارجة رضي الله عنه وسيدنا خلاد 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 رضي الله عنه وسيدنا خليد رضي الله عنه وسيدنا خالد رضي الله عنه وسيدنا خليفة رضي الله عنه وسيدنا خبيب رضي الله عنه وسيدنا ذي الشمالين رضي الله عنه وسيدنا ذكوان رضي الله عنه وسيدنا ربيعة رضي الله عنه وسيدنا ربعي رضي الله عنه وسيدنا رفاعة رضي الله عنه وسيدنا رافع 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 رضي الله عنه وسيدنا رفاعة رضي الله عنه وسيدنا رفاعة رضي الله عنه وسيدنا رفاعة رضي الله عنه وسيدنا راشد رضي الله عنه وسيدنا الربيع رضي الله عنه وسيدنا رخيلة رضي الله عنه وسيدنا زيد رضي الله عنه وسيدنا زيد رضي الله عنه وسيدنا زيد رضي الله عنه وسيدنا زياد رضي الله عنه وسيدنا زياد رضي الله عنه وسيدنا زياد رضي الله عنه وسيدنا زيد رضي الله عنه وسيدنا زيد رضي الله عنه وسيدنا زيد رضي الله عنه وسيدنا السائب رضي الله عنه وسيدنا سالم رضي الله عنه وسيدنا سبرة رضي الله عنه وسيدنا سنان رضي الله عنه وسيدنا سهيل رضي الله عنه وسيدنا صويبت رضي الله عنه وسيدنا سعد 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 رضي الله عنه وسيدنا سلمة رضي الله عنه وسيدنا سلمة رضي الله عنه وسيدنا سالم رضي الله عنه وسيدنا سهل رضي الله عنه وسيدنا سكل رضي الله عنه وسيدنا سكل رضي الله عنه وسيدنا سكل رضي الله عنه وسيدنا سهيل رضي الله عنه وسيدنا سهيل رضي الله عنه وسيدنا سعد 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 رضي الله عنه وسيدنا سماك رضي الله عنه وسيدنا سفيان رضي الله عنه وسيدنا سراقة رضي الله عنه وسيدنا سراقة رضي الله عنه وسيدنا سليم رضي الله عنه وسيدنا سليم رضي الله عنه وسيدنا سليم رضي الله عنه وسيدنا صليب رضي الله عنه وسيدنا سنان رضي الله عنه وسيدنا سواد رضي الله عنه وسيدنا سواد رضي الله عنه وسيدنا سلمة رضي الله عنه وسيدنا الشجاع رضي الله عنه
سيدنا الشماس رضي الله عنه سيدنا الشريك رضي الله عنه وسيدنا صفوان رضي الله عنه وسيدنا صهيب رضي الله عنه وسيدنا الصبيح رضي الله عنه وسيدنا صيفي رضي الله عنه وسيدنا اللحاك رضي الله عنه وسيدنا اللحاك رضي الله عنه وسيدنا اللمرة رضي الله عنه وسيدنا الطليب رضي الله عنه وسيدنا الطفيل رضي الله عنه وسيدنا الطفيل رضي الله عنه وسيدنا الطفيل رضي الله عنه عليهم ثناء والهناء وعزة ونور وأضواء تضيء وتلمع صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية وبسيدنا عاقل رضي الله عنه بسيدنا عبيدة رضي الله عنه بسيدنا عمير رضي الله عنه بسيدنا عمير رضي الله عنه وسيدنا عبد الله رضي الله عنه بسيدنا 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 عياض رضي الله عنه بسيدنا عثمان رضي الله عنه بسيدنا عقبة رضي الله عنه بسيدنا عقبة رضي الله عنه بسيدنا عكاشة رضي الله عنه بسيدنا عامر رضي الله عنه بسيدنا عامر رضي الله عنه بسيدنا عامر رضي الله عنه بسيدنا عمار رضي الله عنه بسيدنا عمرو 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 رضي الله عنه بسيدنا عامر رضي الله عنه بسيدنا عمارة رضي الله عنه بسيدنا عويم رضي الله عنه بسيدنا عباد رضي الله عنه بسيدنا عبيد رضي الله عنه بسيدنا عبيد رضي الله عنه بسيدنا عبيد رضي الله عنه بسيدنا عبد الرحمن رضي الله عنه بسيدنا عبد الله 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 رضي الله عنه بسيدنا عاصم رضي الله عنه بسيدنا عاصم رضي الله عنه بسيدنا عاصم رضي الله عنه بسيدنا عوف رضي الله عنه بسيدنا عمير رضي الله عنه بسيدنا عمير رضي الله عنه بسيدنا عمير رضي الله عنه بسيدنا عمارة رضي الله عنه بسيدنا عبيد رضي الله عنه بسيدنا عبد ربه رضي الله عنه بسيدنا عبده رضي الله عنه بسيدنا عبد الله رضي الله عنه وسيدنا عبد الله رضي الله عنه بسيدنا عمرو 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 رضي الله عنه بسيدنا عامر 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 رضي الله عنه بسيدنا عائد رضي الله عنه بسيدنا عاصم رضي الله عنه بسيدنا عصمة رضي الله عنه بسيدنا عسيمة رضي الله عنه بسيدنا عبس رضي الله عنه بسيدنا عباد رضي الله عنه بسيدنا عبادة رضي الله عنه بسيدنا عبد الله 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 رضي الله عنه بسيدنا عتبان رضي الله عنه بسيدنا عتبة رضي الله عنه بسيدنا عتبة رضي الله عنه بسيدنا عتبة رضي الله عنه بسيدنا
سيدنا عقبة رضي الله عنه سيدنا عقبة رضي الله عنه سيدنا العجلان رضي الله عنه سيدنا عدي رضي الله عنه سيدنا عطية رضي الله عنهم عليهم سرور والفخر وتحفة وجود وإحسان تزيد وترفع صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية وبسيدنا غنام رضي الله عنه وبسيدنا الفاكه رضي الله عنه بسيدنا فروة رضي الله عنه بسيدنا قدامة رضي الله عنه بسيدنا قتادة رضي الله عنه بسيدنا قطبة رضي الله عنه بسيدنا قيس رضي الله عنه بسيدنا قيس رضي الله عنه وبسيدنا قيس رضي الله عنه وبسيدنا كعب رضي الله عنه بسيدنا كعب رضي الله عنه بسيدنا لبدة رضي الله عنه بسيدنا مهجع رضي الله عنه بسيدنا مالك رضي الله عنه بسيدنا مالك رضي الله عنه بسيدنا مدلاج رضي الله عنه بسيدنا مرثد رضي الله عنه بسيدنا المقداد رضي الله عنه بسيدنا مصطح رضي الله عنه بسيدنا مسعود رضي الله عنه بسيدنا محرز رضي الله عنه بسيدنا معتب رضي الله عنه بسيدنا معن رضي الله عنه بسيدنا معمر رضي الله عنه بسيدنا معتب رضي الله عنه بسيدنا مسعود رضي الله عنه بسيدنا مبشر رضي الله عنه بسيدنا محمد رضي الله عنه بسيدنا المنذر رضي الله عنه بسيدنا المنذر رضي الله عنه بسيدنا مالك رضي الله عنه بسيدنا مالك رضي الله عنه بسيدنا معن رضي الله عنه بسيدنا معتب رضي الله عنه بسيدنا مسعود رضي الله عنه بسيدنا معبد رضي الله عنه بسيدنا معبد رضي الله عنه بسيدنا معاذ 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 رضي الله عنه بسيدنا مالك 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 رضي الله عنه بسيدنا مسعود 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 رضي الله عنه بسيدنا المجدر رضي الله عنه بسيدنا مصعب رضي الله عنه بسيدنا معبد رضي الله عنه بسيدنا معبد رضي الله عنه بسيدنا معقل رضي الله عنه بسيدنا المنذر رضي الله عنه بسيدنا محرر رضي الله عنه بسيدنا مليل رضي الله عنه بسيدنا نضر رضي الله عنه بسيدنا النعمان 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 رضي الله عنه بسيدنا نعيمان رضي الله عنه بسيدنا نوفل رضي الله عنهم عليهم تحيات وفوز ومنة وفضل وإكرام تحف وتسطع صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية وبسيدنا واقد رضي الله عنه وسيدنا وهب رضي الله عنه بسيدنا وهب رضي الله عنه بسيدنا وديعة رضي الله عنه بسيدنا ودقة رضي الله عنه بسيدنا هاني رضي الله عنه بسيدنا هبيل رضي الله عنه بسيدنا هلال رضي الله عنه بسيدنا يزيد رضي الله عنه بسيدنا يزيد رضي الله عنه
بسيدنا يزيد رضي الله عنه بسيدنا يزيد رضي الله عنه بسيدنا يزيد رضي الله عنه بسيدنا يزيد رضي الله عنه بسيدنا أبي سنان رضي الله عنه بسيدنا أبي مرثد رضي الله عنه بسيدنا أبي مخشي رضي الله عنه بسيدنا أبي كبشة رضي الله عنه بسيدنا أبي سلمة رضي الله عنه بسيدنا أبي صبرة رضي الله عنه بسيدنا أبي حذيفة رضي الله عنه بسيدنا أبي عقيل رضي الله عنه بسيدنا أبي الهيثم رضي الله عنه بسيدنا أبي مليل رضي الله عنه بسيدنا أبي لبابة رضي الله عنه بسيدنا أبي حنة رضي الله عنه بسيدنا أبي حبة رضي الله عنه بسيدنا أبي ضياح رضي الله عنه بسيدنا أبي شيخ رضي الله عنه بسيدنا أبي دجانة رضي الله عنه بسيدنا أبي طلحة رضي الله عنه بسيدنا أبي الأعور رضي الله عنه بسيدنا أبي حبيب رضي الله عنه بسيدنا أبي قيس رضي الله عنه بسيدنا أبي أيوب رضي الله عنه بسيدنا أبي خلاد رضي الله عنه بسيدنا أبي خارجة رضي الله عنه بسيدنا أبي صرمة رضي الله عنه بسيدنا أبي خزيمة رضي الله عنه بسيدنا أبي قتادة رضي الله عنه بسيدنا أبي داود رضي الله عنه بسيدنا أبي صليب رضي الله عنه بسيدنا أبي حسن رضي الله عنه بسيدنا أبي اليسر رضي الله عنه بسيدنا أبي مسعود رضي الله عنهم عليهم سلام والهدايا ببهجة بلا أما دام الشمس تجري وتطلع صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على المصطفى المختار خير البرية وبسائر الصحابة أجمعين رضوان الله تعالى عنهم أن تحفظنا من جميع البلايا والشرور وأن تورثنا بقضاء حاجاتنا الفرح والسرور وأن تجعلنا من عبادك الصالحين يوم القضاء والنشور وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كلما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون رضي الله عن بدر رضي الله رضي الله الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله رضي الله عن أهل البدر رضي الله رضي الله الله رضي الله عن الشهداء رضي الله رضي الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله توسلنا بسم الله وبالهادي رسول الله وكل مجاهد لله وأهل البدر يا الله وأهل البدر يا الله
رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله إلهي سلم الأمة من الآفات والنقمة ومن هم ومن غمة بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله إلهي نجنا واكشف جميع أذية واصرف مكائد العدا والطوف بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله إلهي نفس الكرباء عن العاصين والعطباء وكل بلية ووباء بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله أفكم من حمية حصلت وكم من ذلة فصلت وكم من نعمة وصلت بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله وكم أغنيت ذا العسر وكم أوليت ذا الفقر وكم عافيت ذا البزر بأهل البدر يا الله بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله على ياسين حبيب الله لقد ضاقت على القلب جميع الأرض مع رحبي فأنج من البلاء الصعب بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه
أتينا طالب الرفد وجل الخير والسعد فوسع منحة الأيدي بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله فلا تردد مع الخيبة بل اجعلنا على الطيبة أيا ذا العز والهيبة بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله وإن تردد فمن ناتي لنيل جميع حاجاتي أيا جال الملمات بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي اغفر وأكرمنا بنيل مطالب منا ودفع مساءة عنا بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله إلهي أنت ذو لطف وذو فضل وذو عطف وكم من كربة تنفي بأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله وصل على النبي البر بلا حد ولا حصر وآل سادة غر وأهل البدر يا الله صلاة الله سلام الله على طه رسول الله صلاة الله سلام الله على ياسين حبيب الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله എല്ലാ ഗുണങ്ങൾ നേടുവാൻ കൂറ്റങ്ങളെല്ലാം നീങ്ങുവാൻ സ്വർഗത്തിലൊന്നായി ചേരുവാൻ ബദ്രീങ്ങളാൽ തുണ റബ്ബന ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് കടം വീടി സന്തോഷിക്കുവാൻ കുടുംബങ്ങളിൽ
ഗുണം ചെയ്യുവാൻ ഖൈറായ പാതയിൽ നീങ്ങുവാൻ ബദരീങ്ങളാൽ തുണ റബ്ബന ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് ദിക്റും സ്വലാത്തും നിത്യമിൽ ചെയ്ത് ഖുശൂഉം സത്യമിൽ സത്തായ ഈമാനുള്ളതിൽ ബദരീങ്ങളാൽ തുണ റബ്ബന ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് സന്താന സൗഭാഗ്യത്തിനും സൗകര്യമുള്ളൊരു വീടിനും പ്രസവത്തിലെ എളുപ്പത്തിനും ബദരീങ്ങളെ തുണ റബ്ബന ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് പ്രഷറും പ്രമേഹം ഷുഗറതും അറ്റാക്ക് ക്യാൻസർ മുഴുവനും ശിഫ തന്ന് ദീർഘായുസ്സിനും ബദരീങ്ങളെ തുണ റബ്ബന ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് കച്ചവടം കൃഷി മുഴുവനും ചെയ്യുന്ന ജോലിയിലൊക്കെയും ബദരീങ്ങളെ ബറക്കത്തിനാൽ റഹ്മത്ത് തായ റബ്ബന ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് എല്ലാ ബലാലും ആഫത്തും എടങ്ങേറുകൾ മുസീബത്തും ബദരീങ്ങളെ ബറക്കത്തിനാൽ എമ്മൈ കാക്കണം യാ റബ്ബന ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് കണ്ണം വബാവ സൂരിയും മറ്റുള്ള ദീനമടങ്കലും ബദരീങ്ങളെ ബറക്കത്തിനാൽ ശിഫയാക്കണം യാ റബ്ബന ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് ദാഹമൗത്തത് കൂട്ടിടും ഇബ്ലീസ് കൂസിനെ കാട്ടിടും നേരം ലഈനവനാട്ടുവാൻ ബദരീങ്ങളാൽ തുണ റബ്ബന ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹ് ലാ ഇലാഹ ഇല്ലല്ലാഹു മുഹമ്മദുർ റസൂലുള്ളാഹ് اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله അല്ലാഹു ഖബൂൽ ചെയ്യുമാറാവട്ടെ. മഹാന്മാരായ ബദരീങ്ങളുടെ മദതും പൊരുത്തവും തിരുനോട്ടവും നമ്മുടെ ജീവിതത്തിലുടനീളം നൽകി അള്ളാഹു അനുഗ്രഹിക്കട്ടെ. ബദരീങ്ങളെ കൊണ്ട് അള്ളാഹു നമുക്ക് ഈമാനിനെ ഏറ്റിത്തരട്ടെ. നമ്മുടെ ഖൽബ് അള്ളാഹു നന്നാക്കി തരട്ടെ.
ഈമാനും ഇസ്തിഖാമത്തും അള്ളാഹു നൽകട്ടെ. നമ്മുടെ എല്ലാ ഖൈറായ മുറാദുകളും അള്ളാഹു ഹാസിലാക്കട്ടെ. എല്ലാ വിഷമങ്ങളും പ്രയാസങ്ങളും പ്രതിസന്ധികളും അള്ളാഹു തീർത്തു തരട്ടെ. എല്ലാ മാരകമായ രോഗങ്ങളിൽ നിന്നും അള്ളാഹു നമുക്ക് സലാമത്ത് നൽകട്ടെ. ക്യാൻസർ അടക്കമുള്ള രോഗങ്ങളെ കൊണ്ട് വിഷമിക്കുന്ന പലരും, ഡയാലിസിസ് ചെയ്തുകൊണ്ടിരിക്കുന്നവരൊക്കെ പലരും ദുആ കൊണ്ട് വസീയത്ത് ചെയ്തിട്ടുണ്ട്. അള്ളാഹു എല്ലാവർക്കും ഈ മജ്‌ലിസിന്റെ ബർക്കത്ത് കൊണ്ട് ശിഫ നൽകി അനുഗ്രഹിക്കുമാറാവട്ടെ. നമ്മുടെ മാതാപിതാക്കൾ, ഉസ്താദന്മാർ, ഭാര്യമക്കൾ, കുടുംബങ്ങൾ, സ്നേഹികൾ, സഹായികൾ, ഈ സ്ഥാപനത്തെ സ്നേഹിക്കുന്നവർ, സഹായിക്കുന്നവർ, നമ്മുടെ സ്ഥാപനങ്ങളൊക്കെ സഹായിക്കുന്ന എല്ലാ മുത്തുമുഅ്മിനീങ്ങൾക്കും ബദരീങ്ങളുടെ കാവൽ അല്ലാഹു നൽകുമാറാവട്ടെ.